السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا على خير وفي صحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. جيتكم غير بواحد الفيديو خفيف ظريف. بغيت نهضر لكم بالنسبة للمعقوده، واش كديروا نتوما هاد الطريقة باش كتجيكم مقرمشه بزاف. هنا الخليط اللي كنوجدو حتى كيخمر باش نديرو فيه المعقوده، هنا حتى اللقطة الاخيرة ملي كنبغي نقليها كندير واحد البيضة في هذاك الخليط اللي déjà خمر، وكنبقى نهز المعقوده خلاص كديروها في الدقيق ضروري ومؤكد باش ما كتشربش لكم الزيت وباش كتجي مقرمشه وزوينه. باش كتجي مقرمشه هاد الطريقة اللي كندير لها ديال البيض. المهم حركنا ديك البيضة مزيان، هنا كنهز المعقوده كندوزها في الخليط ومباشرة كندوز نقليها. كتجي المعقوده بنينه ناشفة ما هزش الزيت نهائيا وكتجي مقرمشه. المهم الا بغيتو فيديو بالتدقيق ديال المعقوده غادي نعاود نحطو معاكم. هنا غير تفكرت هاد النصيحة هادي وقلت علاش لا نبارطاجيها معاكم، كاين بزاف اللي ما كيعرفهاش. ونتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. وها المعقوده راه باينة اختي في الفيديو ما كاين ما ولكن واحد التقرميشه يا سلام كتجي بنينه والله العظيم. انا ما كنبغيش نشريها ديال الزنقة حيت فعلا كتجي حسن ديال الزنقة وعرفتي شنو درتي فيها وكتجي بنينه بنينه بالصحة والراحة. هذا الفيديو فيديو خفيف، غير بغيت نوجه لكم هاد النصيحة هذه. بالنسبة لذاك الخليط كل واحد وكيفاش كيدير لي، غادي نحاول نعطيكم فيديو فيه التفاصيل. بغيت نشارك معكم التقرميشه ولكن déjà قطعت الصوت في المونتاج. المهم كلشي باين.